السلام عليكم الاخوه والاخوات عدة من جديد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو على احسن ما يرام. كوكو مي شيرز امي، جيسبر كو فوز الي بيان. بيانفينو سور ما شين افيك اون نوفيل فيديو. واحد الطويجين ساهل ماهل، اللحم البرقوق بالبصيله، وتيتكون ديك المريقه معلكه كيجي رائع جدا. نخليكم مع التفاصيل. طاجين فيوند روج او برونو اي اونيون، franchement il est magnifique, très bon, très facile à préparer. Je vous laisse suivre les étapes à réaliser et les ingrédients qu'il faut prendre. بالنسبه للحم فانا خديت ديال الغنمي وخديت المرصوات اللي غيكفيوني على حسب عدد الافراد اللي عندي. Ici j'ai pris la viande d'agneau, j'ai pris les morceaux qui vont me suffire pour ma famille. اول حاجه نبداو بها غادي ناخذ 4 ديال البصلات يكونوا كبار ما يعادل كيلو ونقطعوهم شرائح طوال بهذه الطريقه. جي بري 1 كيلو دونيون كي جي كوبي اون لاميل كوم فو بوفي لو فوار. وهنا كما غيبان لكم في الفيديو فانا ما غاديش نحتاج بزاف ديال الحوايج في هذا الطاجين. هنا غادي نحتاجو غير التوابل كما غادي يبان لكم، يعني الكمون، شويه ديال الزعفران حر، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال البزار، مهم هاد التوابل اللي كنعرفو حنا كاملين. وغادي نحتاجو هذيك البصيله وواحد طريفه ديال اللحم على حسب عدد الاسره اللي عندكم. اي كوم فو بوفي لو فوار مي شيرز امي، جي با بيزون بوكو دانغريديون بور سو تاجين. جي مي مورسو دو فياند، جي مون اونيون كي كوبي اون لاميل، اي جي مي زيبيس. اي كونسيرنون لي زيبيس جي يوتيليزي ان بو دو سيل، ان بو دو كومان، ان بو دو بوافر، ان بو دو كوركوما، ان بو دو بابريكا، ان بو دو جينجومبر. Et puis un petit cube de safran et un peu de poudre de safran, c'est-à-dire une petite demi cuillère à café. Et on n'oublie pas la cannelle et un peu de pruneau pour la fin. Oh, هنا كيما كيبان لكم فانا درت هذوك التوابل كلهم في هذاك الطبيصيل، ومن بعد غادي نزيد عليهم شويه ديال الماء وغادي نشرمل فيهم هذوك المرصوات ديال اللحم اللي عندي. ونخليكم تتبعوا الطريقه معايا في الفيديو. Et là comme vous pouvez le voir, donc j'ai mis tous mes épices dans une assiette ou dans une bassine, ce que vous avez, ce qui vous tombe sur la main. Et j'ai mis un peu d'eau et donc là je vais mariner plutôt ma viande dans mes épices et ensuite je vais les placer dans mon tagine. Je vous laisse suivre les étapes en vidéo. من بعد ما شرملنا هذاك اللحم ديالنا مزيان وتشرب لينا هذوك التوابل، غادي نشدو هذاك الطاجين ونديرو فيه واحد الكميه اللي هي كبيره، يعني اكثر من نص ديال الكميه اللي عندنا ديال البصله نديروها في الطاجين. وهانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. اي كوم فو بوفي لو فوار، دونك جي بيان ماريني ما فياند دون ميز ايبيس. J'ai pris plus de la moitié de la quantité d'oignons que j'ai et donc je les ai placés dans mon tagine. Ensuite, je place ma viande au-dessus. Et je vais utiliser le reste de ma marinade pour mariner le reste de mes oignons, comme vous pouvez le voir dans la vidéo. وهنا كما كيبان لكم من بعد ما خديت هذيك الشرموله اللي بقات عندي وشرملت بها هذيك البصيله، فغادي نزيد هذيك البصيله من فوق هذاك اللحم وغادي نزيد عليهم واحد شويه ديال البرقوق ونزيد هذوك العويدات ديال القرفه وندير لهم واحد شويه ديال زبيدات العود وغادي نشعل عليها هذاك الطاجين البوطه لمده ديال واحد ساعه حتى لساعه ونص يطيب على خاطرو. ومن بعد غادي نتلاقاو باش نوريكم النتيجه الاخيره. Et comme vous avez vu dans la vidéo mes chers amis, donc j'ai pris mes oignons marinés avec le reste de ma marinade, je les ai placés au-dessus de ma viande, là je place mes petits pruneaux au-dessus et je vais placer également ma cannelle. Je vais également rajouter 3 cuillères à soupe d'huile d'olive et je vais mettre le tagine à cuire sur un feu moyen durant 1 heure et demie.
وهنا كما تيبان لكم فانا شعلت على الطاجين ديالي، غادي نخليه يطيب على عافيه اللي تكون موين، ما تكونش مجهده بزاف ولا منقوصه بزاف، غتكون موين ما بين وبين باش يطيب لنا هذاك الطاجين على خاطره. اخواتي واخواتي، وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ان هاد الوصفة هادي تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش بلي لايك لي بارتاج وتابونوا باش يوصلكم كل جديد، والى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم. Mes chers amis, on arrive à la fin de cette vidéo. J'espère que cette recette va vous plaire. N'hésitez pas à partager, liker et vous abonner, et je vous dis à très bientôt avec une nouvelle vidéo.